كنوجهوه للعامل ورئيس الجهة وكل ما هو مسؤول على هذا الروينه. هاد الخدمة بدات مده 4 سنين ولا 5 سنين باش بدات هاد القندره، كيديروها في pièce مخدومة بالطريقة شوميشه. بغينا الجميع يشوف هاد الروينه هذا، واش هاد المقاول هو عامل ديال الجهة او لا كاين شي عامل اخر. هاد المقاول جاي عنده 7 ال planches، جاي ب4 الخشبات وواحد المراكسيون راه خدام بها، وجاي النهار بدا هنا بدا ب6 الخدامة. 6 الخدامة جاي العام الثاني جاي ب4 الخدامة، العام الثالث جاي ب2 خدامه. وهاد القندره الله يرحم والدين بغينا يشوفها الجميع. كيمشيو الناس للعماله كيشكيو الناس المرشح، والناس تيمشيو هنا 1000 مرة، تيمشيو للعامل تيقول لهم هاد الخدمة الا حيدناها على هاد المقاول غادي خصنا المقاول اخر، غادي تولي تطول. واش هاد المقاول ما عندوش وثائق، ما عندوش ال délai باش تيخدم؟ بغينا نعرفوا هاد المقاول واش ما عندوش التحديد ديال الاشغال ديال هاد القندره او لا عنده التحديد ديالو. واش هاد الشيء هذا باقي هاد الشيء ما عاشوش الناس ديال الحسن الثاني، والناس ديال 200 مليون ولا 160 مليون مدوزين فيها 5 سنين ومخدومه ب2 planches ومخدومه بطريقة عشوائية. ال contrôle ديالها ما تنشوفوش على عام، بحالو بحال رمضان تيجي خطره في العام ولا خطره في عامين. وهانتوما كتشوفوا هنا، شوف هنا، شوف هاد البلاصة هادي مخدومة في 2013 وهاد الطرف مخدوم في 2016، والتخلاط غير بليد، ما كاين لا مراكسيون، ما كاين لا contrôle، ما عندها حتى واحد السلطة ديال السلطة ديال الدائرة ديالنا، ما كاين شي واحد اللي يهضر عليها. مشاو الناس للعامل ماشي مرة ماشي جوج، كيقول لهم حكا الا حيدناها لهذاك خصنا الوقت باش نشوفوا باش تشدها شركة اخرى باش تخدمها. واش هاد المقاول ما ساني معاهم حتى وثائق، ما عندوش ال délai، ما عندوش، ومخدومه الغش بلا ما نهضروا عليه 90%. ال contrôle ما كاينش، ما تيجيش ليها. وهي تقريبا 5 سنوات، الى قسمنا هاد الخدمة على 5 سنوات غتجي بحال كنخلطوا كيلو السيمه في النهار. واش هاد الشيء معقول ولا ماشي معقول؟ واش هاد الناس هما اللي غيقعدوا البلاد، هما اللي غيهزوا البلاد؟ واش هاد العامل بقرايطو بصيفتو تيلعب عليه واحد المقاول عنده 2 planches وكيلعب على الدائرة وكيلعب على الناس ديال الدوار هنا ما عندهمش الطريق، كيلعبوا على جميع شوه المنطقة كاملة هاد المقاول هذا. هاد التخلاط هاد الشيء كلشي مخدوم غير بالا، خلط بالبالا وعمروا هاد ال voile هادو راه ما عندوش حديد، معمر من الحجر من الداخل، وبالاشاره ديالو ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما الان راه سدوا الطريق دابا. الناس راه عيطوا للخليفة، راه قال لهم راني جاي، ها حتى واحد ما جاش. هذاك الشيء اللي عنده ها 4 المدريات. ها باش تخدم القندره ديالنا، ها 4 المدريات. واي واحد اي مسؤول بغى يواجهني على هذا الشيء راه ما عندي عداوة مع حتى واحد، ما عنديش مشكل مع شي واحد، ماشي سياسي، مواطن بسيط. اي واحد بغى يتواجه معايا ويجي يتواجه معايا face à face وغادي يشوف بعينه، ما كنتهم حد، ما كنتعدى على حد. هاد الناس راه معدين علينا تقريبا هادي 4 سنين، كل خطره قاطعين الطريق، كل خطره الناس يقطعوا الماء، ضيعوا الناس في الفلاحة ديالهم هنايا، وما كاين شي واحد اللي تم بينا ورد راسو علينا ولا يهضر علينا، ما كاينش. نتوما غادي تشوفوا راه جالس تما 5 سنين وكيستعملوه كيخدموا به. سد سوات الدين سيولي. وهانتوما كيف كتشوفوا الخدمة ديال 2016، الناس ديال محمد الخميس ما عاشوش هاد الخدمة هادي. هانت ها من داخل الحجر ومن برا البيطون، ها الاشارة. هاد البلاصة معمره كلها حجر ومجوميه من برا، مغلفه من برا، ما فيها لا حديد لا والو. هادو هي كيطنديو كيشدوا بهم الخشب وتيكوليو عليها. واش فيها الحديد اصل في في les profils ديالها ولا ما فيهاش الحديد، الله اعلم. هذا الشيء مخدوم غير بالتخلاط ديد السيمه ديال هنايا، تيجيبوا السيمه هنايا وتيخلطوها، ما كاينش اللي يهضر. contrôle ما تيجي على عامين، عام بحال رمضان كما قلنا. ها انت مشى ناعس في ميدلت، ما عنده سوق، يديروا اللي بغاو. ها انتم كتشوفوا ال finition هنايا. ها انت اجي هنا تحبس غير الفيديو تاعك. باقي الماء. انا جات يا شارع.